ضروري لاله كبيده، لا انت خدامه خارج البيت ولا في بيتك. نظمي وقيتك ونظمي راسك ونظمي عائلتك ونظمي وليداتك، باش ما تبقايش تغوتي وباش ما تعياش وما تبقايش تنكري. قولي نظمي راسك، راسي دايرة لي الزيوت وداك ديك الريحة اللي كندير، العطر en fait، العطر وماشي زيت، هي عطر ومع السودانية. راه حاطاها في اليوتيوب الكبيدات، اللي بغاتها راه تشوفها، راه حاطه الوصفة كاملة تمايا. donc هادشي اللي مخلطه ودايره الزيوت باش ندير واحد الغسيله. وبصحتكم وراحتكم وبصحه فطوركم، وتهلاو في راسكم. والسيدات اللي تيقولوا راه ما تيبقاش ليا الوقت، الله يحسن العوان، سواء كنتي حامله ولا مرضعه ولا كترضعي ولا عندك الوليدات، المسؤولية ماشي سهله، ولكن منين كنظموا وقتنا. قال لك زيد ما نعرف شنو، جلس حدا الشيفور، زيدي واحد الساعة في الفياق بكري، واخا ما تتنعسيش بالليل حاولي مع وليداتك اللي كيرضعوا داكشي، حاولي غير الصبر، ولكن زيدي واحد السويعه الصباح بكري باش يبقى لك الوقت كبيتي. عرفتي لا علاش لاله ماما تنقول لكم الفياق بكري؟ لان الا ما كنتيش كتفيقي بكري ما غيبقى لكش الوقت، ما غاديش تستغلي، ما غاديش تعتني براسك، ما غاديش تهلاي في راسك، ما غاديش تحبي راسك. حيت بزاف ديال البنات يقولوا لي تاتا وانت كتعتني براسك، وقربوا شي بنات يقولوا لي وانت حيت ما عندكش الراجل، واش حيت ما عنديش راجل خاصني نعمل راسي. انا اصلا فاش كان المرحوم كنت ديما كنعطي قيمة لراسي وديما كنسبق راسي، ماشي بالانانية وما كنكونش مغروره، ديما يانا، ديما ضفيراتي اعزكم الله، ديما رجيلاتي، ديما اناقتي، ماشي هو الميك اب ولا هو الشعر ولا لا، المهم غير نكون انا نقية ومدوشه والطب، voilà السعادة كتقطر ليا من ودنيا. وهذا الشيء من الضروريات، ما عنديش انا حتى نوض نكمل الدار وداكشي عاد ندير واحد الدويشه، كنجلس وتنفطر وتندوش دويشتي ديال الصباح وتنصلي واجباتي وتنكمل اللي عليا وتندوز نهاري، ومن بعد ديك الساعة ما كفاني دوش ندير جوج ندير ثلاثة، ولكن ماشي نبقى كي كنفيق وانا كنجري بحال الغولة، وانا كنجري كي ماما غوله الكبيدات وكنهيج وكنغوت. كاين اللي كيدخل راجلها وقت الغدا وما تتلقاش ليها وقيت باش تجلس تغدى معاه، تيبقى عليها امتى يدخل امتى يخرج، كتبقى غادا اللي داها ردها للكوزينه وهي زعما ما عندهاش حقها لا تجلس معاه، ما عندهاش حقها لا تجلس ودير رجلها فوق رجلها وتمتع بديك الغديوه ديالتها، ما عندهاش حقها. زعما انت ما عندكش حقك لاله كبيده، وراه حقك عليك. شي الا بغيتي تنقصي من النقير ومن الغوات ومن le stress ومن العصبية ومن الجهد ومن النقير وانا مالي وانا عييت وانا ماشي بحال الناس، هو تديها في راسك وتسبقي راسك وتعتني براسك وتحبي راسك. الا ما حبيتيش ما يمكنش انا ما كنبغيش راسي ونبغي وليداتي، ما يمكنش انا ما متهلياش في راسي ونعطي نصائح للناس، ما يمكنش، ما يمكنش، ولا شنو غادي نعيا ونربع الناس. هادشي عندي تلقائي، انا شتي انا عندي تلقائي. ومنين تنكون مبرع عليكم عيانه fatiguée بحال اول البارح وداكشي، عندي حق ناخذ واحد شوية د الراحة ونرتاح ونجمع افكاري، حيت الكمال لله، كل واحد منا باش كيعاني. شوفوا راه ما تقولوش لا تشوفوا المظاهر ديال الناس ولا تقولوا واو لا انا مالي. وحده كانت كتقول لي طاطا الله يعطيني زهرك، الله يعطيني زهرك، تنقول لها انا في النفس ديالي في الداخل ديالي تنقول لها برا عليك الله يعطيك زهرك من عند الله سبحانه وتعالى. كتصبح واحد النهار وهي تقول لي علاش ما تتقوليش ليا امين؟ قلت لها لا بنتي ما نقولوش امين، حنا ما عرفتيش شنو عندي. لا طاطا بغيت بحالك، الله ما نقدرش نقول لكم الله يعطيكم، الله يعطيه ليها، ولكن من بعد قلت ليه لا يعطيه ليها، حيت ما كتعرفوش شنو هي، ما كنعرفش انا شنو عندك. غير انا كنحاول من الناس اللي كيوصلوا الفكرة وكيوصلوا الحقيقة بان الحياة ماشي سهلة، حنا اللي كنسهلوها. ما كايناش حاجة tout va bien نعسو ونشكرو ونوضو نلقاو كلشي موجود، ما يمكنش، ما يمكنش. حتى اللي خلاو ليه عائلته ولا جدودو شيوات وداكشي وما كانش intelligent راه كيطبو كيجلس للارض. donc كل واحد منا عنده اللي يكفي، كل واحد منا عنده اللي يكفي، عنده مشاكله وعنده همومه، ما كيعرف كيفاش يخرج منها، كيعرف كيفاش يحللها، كيعرف كيفاش يجلس. انا منين حتى الله سبحانه وتعالى اللي صابنا في المصيبة نقول انا لله وانا اليه راجعون، نجلسوا نربعوا ونتوضاو ونجلسوا ونفكروا شنو غادي نديروا. انا من الناس اللي كدير ليا بود شكو الله على راسي، كنجلس تنكون واقفة، تنجلس surtout من وراء المرحوم الله يرحمه، تنجلس وتنبدا نشوفها بالطريقة اللي غادي نلقى ليها الحل، تنمشي بشوية. كل حاجة خلقنا ربي عليها الحل. واش هي جات حاجة خايبة برا عليكم شنو وقع؟ ماشي عيب نبكيو ياك، ماشي عيب نجمعوا افكارنا، ولكن باش نبقى دايرة يدي على خدي وتنقول لا ما يمكنش، ما يمكنش يدك على خدك وبقيتي دايرها، انت غتكوني انسانه فاشلة. خاصك تفكري في الحل وخاصك تلقوا الحل كاين، وغادي تضحكي وغادي تخرجي وغادي تاكلي وغادي تشربي باش غتجمعي افكارك وغادي تلقاي الحل. اما ما كنقولش انا علاش. يانا والدعاء الكبيدات، الدعاء. اي مشكل عندكم، اي مشكل عندنا، كنلتجئوا لله سبحانه وتعالى بالقلب الصافي وبالنيه الصافية وبالقلب الطيب، وتنبكي وتنرغبوا وتنلحوا عليه، فاكيد كيسمعنا، فاكيد كيتجاوب معنا، فاكيد كيعطينا داكشي اللي بغينا. غير نعرفوا كيفاش. ما نقولش لا راه خاصني الحل، الحل كله عند الله. اكيد كاينين شي حوايج بيد الله سبحانه وتعالى ما عندنا دخل فيهم، كاين شي حويجات بيدينا، وما العقل وما كيفاش نتعاملوا، كيفاش نتصرفوا، كيفاش نشوفوا غدا وبعد غدا، كيفاش نشوفوا المستقبل، كيفاش نشوفوا الماضي اللي دازو نتعلموا منه. donc هادشي كله خاصنا نخدموا عليه. البنوتات، surtout البنوتات الصغارات اللي تتشوف الراجل كدير وكيدي لها وقتها، وما هي كتزوج به، ما هي بدراستها، ما هي بمستقبلها. جمعوا الوقفة وكونوا لالاتي ومولاتي، كونوا عيالات، كونوا مقرصات، كونوا محربات، باش ما تبقاوش عانوا، باش ما تبقاوش كتسناو عائلاتكم، باش ما تبقاوش ديروا علاش توليو. نوضوا قراو، نوضوا تعلموا صنعه، نوضوا خدموا، نوضوا ديروا شي حاجه. راه السوشيال ميديا الا ما كنتوش كتستافدوا من الناس، وانا نيت ما تنضيعش وحده تتقولي واش كتعرفي فلانه ولا كتعرفي فلانه، شنو غنستافد من فلانه؟ واخا غير دعوه الخير، ملي كنقول واخا دعوه الخير نستافد شي حاجه. mais الا كنت انا كنتبعها على المظهر ديال مزيان، نشوف شنو كاين، شنو دارج على الموضه، mais عندي ذوقي مزيان، نعرف شنو كاين في الوقت. ما شحال فمي ها السوايع كيدوزو وانا فيديو كيخليني اكتئب من فيديو، وانا كنشوف المظاهر خداعة وانا ريوقي مدلين. لا لا لا، شوية كنجمع الوقفة وكنشوف شنو بغيت انا كبيداتي. donc عريو على دراعكم البنات الكبيدات، ما تقوليش فاتك الوقت، حد ما فات الوقت. شوفي الميول ديالك، شوفي الموهبة ديالك، شوفي شنو قادرة تعطي من يديك. راه غير من دارك. غادي ندوي على شي مشاريع صغار غير من الدار، طلبوني ياك كبيدات. هاد story طولت فيه، انا تنحماق، انا ما تنبغيش نطول عليكم، انا تنحماق انا نبدا ندوي مع كبيداتي ونتشارك معاهم، نتعاودوا ليهم، نتعاود معاهم. وعلى فكرة اي فكرة ولا اي موضوع بغيتو ندوي فيه بكل فرح، بكل سرور، بكل اي حاجه، ما عنديش انا المشكل. علاش انا بغيت ندوي من بعد ان شاء الله كيفاش يعني تدخلي مصيريف ديالك. عاودوا تذكروني الكبيدات، حيت باغا ندوي على هاد story هذا، حيت دابا عمر خلي باغا ندوي يعني على هذا الموضوع، كيفاش تجيبي رزيق وانت جالسة في البيت ديالك. حيت بزاف ديال السيدات تقول لك صافي دابا انا ما يمكنش ولدت الاولاد، ما يمكنش. يمكن، خاص تكون عندك الجرأه، وخاص تكون عندك الجبهه، وخاصك تكوني مرضيه، وخاصك تكوني غزاله في افكارك. donc منين تكونوا عندك هاد المواصفات هكا كتقدري وتكوني ذكيه، تقدري توصلي لاي حاجه. ملي تنقولوا الجرأة في محلها، كنبغيكم، تعطاكم المهاوشه، الله يخليكم ليا. على فكرة البلاصة اللي تنكون فيها ولا اللي تندخل فيها تنخلق فيها السعاده، تنخلق فيها الحيويه، تنخلق فيها النشاط. انا عزيزه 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 عزيزه، انا عزيزه عليكم كبيداتي، عزيز عليا نخلق السعادة، وعزيز عليا نخلق النشاط، وعزيز عليا نكون spontanée ونكون بحقيقتي والثقة في راسي، وما تنتقمص حتى شخصيه، وانتم عارفين، وما تنتبع حتى شي واحد، واللي داروا هذاك ما كنديرو انا، تنعيش ليا والناس اللي كيبغيوني، والله سبحانه وتعالى الله يقبل علينا. ما دابا غنبدا ندخل في الخشوع وداكشي، شوفوا تقول لنا في هذا الصباح، غادي نقول لكم تنبغيكم ونبوس يدياتكم، صباحكم مبروك.